وهعمل دلوقتي معاكو الشعرية. تعالوا نشوف ايه هي المقادير. عندي هنا شعرية محمصة، عندنا كمان قرفة، مرقة فراخ، زبدة ولوز محمص، عندي الفستق والملح والزيت. اول حاجة هعملها هجيب هنا الزبدة بتاعتي، هنزلها كده، وهضيف كده، وايه اديها كمان سنة ولون لذيذ. عايزة بقى اظبط الطعم، فهحط مكعب كده واحد مع رشة القرفة، والقرفة دي بتطعمها بشكل مش عادي. وهنحط رشة الفلفل، رشة ملح خفيفة، مش عايزينها تبقى حادقة، عايزين طعمها يبقى مظبوط وحلو وطعم. يلا هنقلب، ولما تاخد اللون الجميل اللي احنا عايزينه، شوفوا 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 الجمال والحلاوة. انا عايزة اغمق شوية كمان. يلا يلا يلا، وهنزل بقى بالمرقة او شوربة الفراخ بقى الحلوة كده، او شوربة اللحمة. يا سلام يا سلام، اهو كده. وايه هنزل يلا بينا كده، وهنغطي عليها ونسيبها تستوي السوى المظبوط. بصوا بقى الشعرية وجمالها، ومفلفلة وحلوة، حطيناها في طبق تقديم كبير، وعاملة لكم طبعا الموز. بصوا بقى الجمال بتطلع عاملة ايه وشكلها حلو ازاي. يا سلام يا سلام يا سلام، حاجة جميلة وفخمة نقدمها. شوفوا شوفوا شوفوا، هحطها على الشعرية، هغطي كده بيها الشعرية.